سمعنا 3 شهور اللي عندكم طاكسي، على بالنا. شبيكي يما؟ على بالنا، الحومه كاع على بالها. يما ريحي تحركي. ما يبغيش قلبهم حتى يشوفوا كاع الحومه طول التواقي. قلنا لهم خلاص شفناهم، بركات. كي الكروسه تدخل الكراج يبداو يقولوا شكون هذه المراه اللي يطل من البالكون راهي تسوق هكذا. هذا واش حبيتي؟ هكذا تحبي؟ هذا الكلاكسون راح يتقب لي ودنيا يا بنتي. يما هذه غيره. يجرح قلبي. هذه تاني من الغيره. يطلع لي la tension. يما الغيره. الدموع كامل اللي فيا يطلعوا لعينيا. مرض الغيره. اه يا ربي اه، علاش عطيتني طفله ما تعرفش تخدم شغل الدار بصح لسانها طويل كي الحبل؟ يما آه. على بالك على دار الدراجي كلاكسوني وهكذا؟ علاش؟ على خاطر ودنهم ثقيله ما يسمعوش، كي ولادهم إيه؟ كي باباهم كي يماهم. صارت روشه ما يسمعوش، كي ولادهم كي والديهم. ايه، من الجد للجد. وعلاش ما قلتيها ليش من قبل؟ اسمعي يا طفله. آه. بصح واش راكي تقولي ولا؟ لا لا يما، بصح بيناتنا ضحكتك شويه. اه يا ربي اه. اعطيتني راجل، طفله مهبوله في الدار، جوج ولاد كبار، ربع بنات مزوجين، ثمانية ولاد بناتي، زوج بيوت وكوزينه وفريجيدير، وما عطيتنيش كروسه. كاش نهار تجي الكروسه، صبري يا يما صبري برك. هادي شحال وانا صابره، بصح هذا كلام باباك، اصبري يا مرا راح تجيك الكروسه، وزادوا حتى هادوك خاوتك كملوا عليا. راهم يخبوا الطوموبيل تسوى غاليه. اسكتي وتلهي بشغلك. تحبي الصح؟ عندي 3 رجال في الدار وما يصلحوا الوالو، هذا ما كان. يما بابا راه يخبي، بصح هو يخبي والسومه نتاع الطوموبيلات تزيد تطلع، نستناو عام ولا عامين وخلاص. خليني، وهو ما يقدرش يطلع دراهمه شويه؟ الهضره سهله، بصح هذا هو اللي جا. غير هو اللي كركر رجليه في ال bâtiment، وشي لابس بونطوفات مشمخين. على سلامتك بابا. ديما عيان. راكم في الاجتماع دايرين لي deuxième bureau هنا ولا واش؟ واش راسي؟ مصيبه كبيره. مات امك ولا واش؟ على راسك ان شاء الله. صح سيدي، ما قلنا والو. يا راجل حبيت نسقسيك بصح واجبني بلا ما ياك. حتى انا الحكايات اللي فيهم ال malheur هذول ماذا بيا يكونوا قصار تيسويت قص قرمط. راك تسمع؟ ما يسمع والو سي. هما لا كترش ودرك سمعت. Non non non. بابا تيت تيت. تيت تيت، هيا روح برك من قبحتك هادي. اسمع، نوض تشوف من الطاقة، إذا ما سمعتش تشوف بعينك، نوض. كل عين يا جد بطريق، كل واحد يدير بطريق ويا اش بيكم؟ اش بيك انت الصباح انت تزقي؟ هيا دير لامك لا من نضرب واحد يكره ويا مضرب. ها ملي جيت وانت يماك يماك، هذه الدخله بعد قتلتها. سمعناها شابه شابه. ياه هي درك فهمت، صار بك la crise تاع طوموبيلتي. La crise اه اللي عنده القلب في هذا الدار تردوه مريض. وهذا المرض الله يحفظ هذا دواه قلي، هذا ويزم له قفه سوارد هذا. بابا Oui. قلت لها صبري وهي ما t'es bien fait هذه bien fait عليك. هنا إيه هنا نموت يا بنتي خلاص، ها اوف. بعيد الشر عليك يما، ما تقوليش هكذا، نوضي يما نوضي. هذه اللي قطعت راسها حكايه جديده. يا بنتي مرة على مرة جيب لي شوية جواز ولا كاش حاجة. شنو تهضر هذه شنو تلبز؟ ايه يما فهمينا. ما نتحركش بدنا حتى تجي الطوموبيل. يعني المفيسه نتاعك كل هي الطوموبيل دارت في les nerfs هذا. طوموبيل ولا تموتي؟ يموتي. يما خرجي راسك مرة على مرة باش تتنفسي شوية. لا لا. مين ما تعرفيش يا قالطه باللي حرام كبير اللي قتل روحه. حرام عليكم انتوما اللي خليتوني نموت. يما حنا تاني حبينا نشرو كروسه، بصح ماشي بهاد الدراهم هادو. اسمع، واش تقول له كان سلفو؟ سلفوه jamais هذه، اذا حبت تموت تموت، je m'en fous عليها انا. ابكي ابكي على راس ماليك ان شاء الله. بابا ما تغيظكش بابا، بهاد الدراهم كاع ما نقدروش نشريو طوموبيل، طوموبيل صغيرة صغيرة برك. انت كنت دخلتك في مشاكل في هذه ولا كيفاه؟ mais ما كاش même pas 5 ملايين هنا، واش راكي تهضري؟ لازم تلموا السياقه نتاعكم الكل تبيعوها يا ربي، واش بكم؟ Jamais de la vie. لو كان نعرف روحي نموت. شفتوها، وانا لازم عليا نسلف. واش قلتوا؟ لو كان لقاو حاجة بهاد الدراهم. بهاد الدراهم تلقى حاجة. كروسه قديمة. واش؟ قديمة ما تحوس على زايله كركره. Justement زيد لها زايله معاها، وهاك هادو جيب لها BMW. العجوز ما تقوليش ما نحبوكش. ها ايا بركاو من السماطه، يما راهي تسوفري نتاع الصح. صح يا بنتي صح. Silence، خلوني نفكر شوي. يا ربي يا ربي. شوفوا، انا نقدر نديبانيكم بحاجة واحدة. نقدر على كل حال نشوف خويا سمعتني سلفني 2 ملايين، هذا مكان. وراني عمري ما سلفت فراك من عند واحد، وراكم توصلوا فيا قيل البخس. ايه دوكا انا نحس روحي شوية مليحة. زينب جيبي لي ناكل يا بنتي، جيبي لي. انا راني نحس كلي راه واحد يخنق فيا. وهذه مليون. كنت تشوفي كيفاش قاعدين يخسروا فيا. واحد المفلسه، واحد البخس، كون صبت الارض حلت بيا وبلعتني. فهم؟ يا اخي كنت عند خوك ماشي عند برادي. إيه، ما انت عندك الهضرة سهلة، تاخذي تهضري كيما تحب تفسريها انت. mais ما شفتيش انت ديك القاصفه الزرقاء شنت اللون مرته هذيك. جاية شافتني من بعيد، جاية تتلبد تختل تتختل، وواحد زعما مش عارف كيفاش جابت لكم خواب اللي طبسي نتاع قريبيه جابته قديمة، حطتها وجات حذايا هذا منها هكذا، هو منا وهذاك من قارن عليا. فهمتني، متكوس في وذنها هكذا تخضر هكذا. حبت تفهم باش واش على واش جيت وشنو هو السلف هذا واش راح ندير بالدراهم. حوجينا وكي عرفتها واش راح ندير بالدراهم. والمراة وذنيها طبشوا في السما هكذا. يعزيها وهي واش دخلها؟ خالتي عايشه. خالتك عايشه هي. انا نعرفها دايما حنينه. بو عليك يا المكراشه، على خاطر كان طمعت فيك بحبيبه حلوة كي كنتي صغيرة. كاع قاعدين نهضروا ذيك سمعت الكلمة تاع الطوموبيل هذيك. قالت لي الطوموبيل، قالت لي احنا نخصايلو بلي راك رايح انت تروح تسواني في فرنسا ولا دير عيالك. تشر علينا. يعني باه تشوف الخبث نتاعها كيفاش تخزر نظره. وراجلها ما قالها والو، ما ضربهاش. ولا يضربها سي ولي انا راه نضرب فيهم. ومع هذا والله غير ساعات والله غير تستاهلي طريحا اللي عمر واحد ما خلاها. ايا بركونا بيش دراهم راهم هنا، خلونا نحسبوا tranquille في حالة. احسب احسب يا والبخس انا اللي ديتو. صح لي ما كانت مريضه كنت تقول له. انت كملتي اختي الموان ولا مازال؟ راني نسمع البابا مسكين. في الحقيقة كنت راح نكذب عليهم، رايح نقول لهم المريضة المراة نتاعي مريضه عندها لازمه. راني مديها لفرنسا نداويها. انا مريضه. قبل يسلفونا الدراهم برك. بصح انا خفت لا يجيو يكونتروليو هنا ويلقاوك ماكش مريضه وتعود لنا بخصه مرختها. 2 ملايين مقرطين. خويا العزيز، خليني نحسب هاد الدراهم. تحسبي الدراهم ويديك مسخين بالزيت. ولا صبت واحد في هذا الدار يساعدني انا. يا الدنيا، سي احمد يشكي كذاب، يبخس في روحه ويروح يبهدل في روحه ويساسي ويضل يطرطر في الناس ويطلب على جالكم بركة بركم، فهمتني؟ وانتم الذر دايرة بيه ميست انايا مسخروا بيا الذر. كي تجي الطوموبيل تنسى. انت ما شفتيش اللون تاعها كيف داير، ما شفتيش الخزره نتاعها كيفاش، تقول الكورة خارجه من عينيها تقول. ايه برك انت ما تهضر عليها، صح، خلينا منها. ما تدوخش بابا، واش خفت ما رجعوش دراهم ولا ها؟ اي والله هاي ما عندها الحق، خمم شوية على الطوموبيل، واش من السوقان واش من التحواس. شوف للجيران دوك وجوه لامبيس نهار الطوموبيل تصوني من تحت. راني حابة نولول. non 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 non، ما تزغرتي ما والو يا سيدي. زغرتي نهار توصل 6 ملايين، ما تسناش نجيبو لك بيام. واش عليه، تكون شوي برك، هذا ما كان. يا سيدي كي راكم الكل فرحين وراضيين، الله يبارك. يما، قلبي راه يحبط يما يما. حامد، عارف كيفاش تخير، رد بالك الكلاكسون واللون. هو مش الا بالذهب. شوف الموتور، خاطر هذاك هو الصح. كاين واحد فيه سكوتش. من هادوك اللي يبرقوا كلي ال peinture تاعهم عملوا لها الفضة. اه، métallisé. هي بالذات métallisé. ما مش الا بالفضه. راني نعاود لكم، الموتور هو الصح ها. خلينا من الموتور نتاعك يا اخي، مخبي ما يبانش. لازم يكون صحيح، ردوا بالكم. انا الفايدة في الطوموبيل كي تكون شابه ومتحوفه، اما على الموتور كاين حسين جن في هاد الحوايج. جن في هذه الحوايج. ايه. بعد ما سلفنا سوارد نروحوا نطلبوا الناس دوك يعاونونا. تهضر على الحسين، الحسين عاقل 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 فوق اللازم. كاينه منها وما يعرفش يقول لا لا. حميد، نحب موتور يتمشى وحده بلا الحسين تاعها هذا. انا ندم لكم نهار، pas plus. تتمشى نهار واحد ولا واش راك تهضر؟ هيا معليش، شو le moteur يتمشى وخلاص. يا لو كان يتمشى شوية. انتم تحسبوا بلي راني قاعد نتمسخر عليكم انا، راكم قالطين انتم. تعرف علاش ما نشاتي لكم هذا الكروسه l'occasion هذه؟ دوك نفهمك يا سي حميد. على خاطر الكروسه كي تكون قديمة تعود كي ديك النعجه المريضه، سمعت؟ السراقين دوك يجيو كل ال vautour ذاك يجيو يحوموا عليها قبل، يديروا لك ال repérage ذاك، ومن بعد النهار الاول هم يحوموا عليها، والنهار الثاني هم يقربوا شوي، سمعت؟ ابا والنهار الثالث السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، هاي يقلعوا لكم ال pare-brise يدوه، يقلعوا لكم les pneus هذوك وكل يدوهم عليكم، ويخلوا لكم الشاسي وحده السكولات نتاعها décortication تاعك، يخلي لكم غير ال métallisé ذيك. وحنا واش رانا نديرو؟ ما نخطوعش بالعين. يا جماعة، ربي يهدينا ويهديكم بركات. حميد، شوف وليدي، انا نسحق الموتور يمشي مليح ولا ردوا الصوارد لمواليهم وكل واحد يروح بالعافيه، هذا هو. حميد، لو كانت تجي يديك فارغين غير شوف وين تروح تبات. كحوهم تاع الصح، نجيب لكم الماماي. ايا يا زوج على ضربه، وهادو سلفونا الدراهم اللي ما يقبلهمش البيسريه ولا واش؟ حقي حقي. وعلاش عن بالك ما نعرفش نحسب انايا ولا واش؟ راح تقطعيهم سيسي. هام ليك، مش راح نقطعهم، مش راح ناكلهم، هام ليك. كل يوم ها. ما ناكلهمش، شو ربي يعطيك ضربه تطيح في واد الحراش حتى تولي فايع. اسمع، ريح tranquille، ريح ولا قص نهضر معاك، ريح. هيا خمر الصوارد روح ترقد، روح عندك شغل غدوه ان شاء الله، روح. السلام عليكم. سلام ساعة من الدراجة. هلا، بصح شوف، على وجه ربي ما تشيلوش بركة حتى تشوفوا مليح ال châssis، ال pneus، ال carburateur، الدنيا كل، حتى السبيقات على ال peinture تاعها، اسمح. واش راكم تستناو؟ مازال ما تروحوش؟ خلاص خلاص هم رايحين ça y est خلاص. روحوا وليداتي، ردوا بالكم ما تركبوش في الطرق. ريحوا لكم انتوا واصلين هذيك. ما تخاف. تعال تحافظوا على البسلامه، استحفظوا على ارواحكم. ها. السلام عليكم. السلام. صحيح. الله يسلمك. شحال سمت هادي يا شحال؟ معطينا 7 خو. 7؟ كنت على بالك هاد ال poussière تسوا هكذا. عارف كنت جيت انا كون راني رميتها في الواد. شبيك؟ اي danger public هادي. والله غير في l'Europe غير تخلص باش يدوها عليك. ايوا راك غلط. في l'Europe هادي يحوسوا عليها بالريق الناشف باش يتورنوا بها واحد les films. هما هادية. شوف اي راشيا هذاك كنت جات تنطق كون راك تقول ادوني ال fourrière ادوني ال fourrière نستعفى، ما كنتش البولونات كاع راشيا. مع خاوتك تستعفى والله غير عقابها حتى للصوص. من بلادكم خو؟ قول له من بلادنا قول. حنايا العين الفار. تعرف على حاج؟ العين الفار. هاي نروح على خير الحاج. السلام عليكم. واش كاين يا ليش؟ واش كاين؟ واش صرا؟ هذوما من بلادهم هذو. شكون هذوما؟ هذوك نبحث. وين لحقت هذه الاساس؟ شوف انت صافي la quatrième fois انت تجيني. بصح يا اخي سوما تبدل ولا لا؟ لا mon frère. ها وين؟ شوف لو كان تزيد تعاود تساومني فيها نضربك تشوف النجوم ما بين عينيك. ايه عقلك انا واش اي روحوا وسعوني يرحم والديكم. وي انا رايحين. اسمع طلعوا للدار وخلاص. كيف انت مهبول؟ طلع للدار ونروحوا يديا ما فيهم والو. انايا كيفاش قبل العجوز؟ شوف شفت هذوك زوج طوموبيلات تاع قبيل؟ وين هذوك؟ تاع عم تقيوس هذوك. غير هذوك اللي والمونه. واذا حبيتنا نشرو طوموبيل ما عندنا غير نخيروا واحدة منهم وخلاص. دبر راسك قولك صح انا. اسمع خويا الطوموبيل اللي كانت ليه وين راه؟ طار الحمام يا مو الكروسه نبعت. بعت؟ نعم. وين كنت يا رحم بابا؟ فهمت؟ يعني ما بقات غير هذاك ما كان. السلام عليكم. سلامة. يا الطوموبيل كي داكوشي خصني يدريما نظر وعزيزا. الله الله les impôts les impôts اس كملت les impôts ذا شو تخسر كاع. ثم غضت تراشو c'est l'heure des braves. يا بابا مازال ما جاوش. مازال. زاد ما انت بابا اذا يجيوك. سكتنا. مش هذوك اللي غنبانوا ليه؟ لا ماشي هما ماشي هما. بابا وقيلا بحروا الدراهم وما حبوش يدخلوا للدار. كيف هذا يبحروا الدراهم؟ ماشي بحروا الدراهم راحوا وخلاص. هو صح نقولوا شراو طوموبيل وراهم يحوسوا على شط البحر. مش شكون اللي قال لك راهم في البحر؟ شكون؟ قلت بالك وقيلا راحوا يسهروا في كاش ديسكوتيك، داو الدراهم وراحوا يسهروا. كيف هذا روح للديسكوتيك تروح للديسكوتيك؟ نظرية تروحي معاهم انت؟ السكتي السكتي يا العقرب. دخلينا على الوالدين ماليك دخلي دخلي وجوه الشر تبعوا فيا كل جراد مشتاقين كروسه بقى. هاي يا سيدي لا كروسه لا دراري لا جد ماليكم راح تاكل سيزي. دير تبهداي للجيران دير. tu te rends pas compte t'es mais fortune كبيرة راهي في اللعب 6 ملايين هاي راح تضاعت. يا راجل اسمع السوق يفتح في الليل. سوق امك اللي حل في الليل ولا باه تديها رسمي من عندي. غلطي في جدي انا يا وتسمعي ما لا يرضيك. انا نقول لك انا هاي راحت هاو بتتر حتى لا صديبه ذراري بالك راهم خونوهم وقاسوهم في البحر. يا ربي لو كان غير يرجعوا ولادي بحر بحر على الطوموبيل بحر عليها. طوموبيل طوموبيل بحر عليها. طوموبيل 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 اشري الكروسه. هاي الكروسه يا سيدي. يا والله يا لو كان كاش ما يصير فيهم بعد الشر، يا والله غير ذنوبهم على رقبتك تتحاسبي انت. شوف شوف يا راجل، حبست الطوموبيل قدامنا، حبست. شوف حميد، مراد. ما يسمعوكش، ما يسمعوكش. حميد، مراد. وقيلا ماشي هما هذو اللي راني نشوف فيهم انا. لا لا هما. حميد، مراد. يما جبناها يا حميده. غاول انت، غاول. امشي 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 امشي. شحال شابة. شوفها يما قبل ما تفرحي سنة حتى تشوفيها في النهار. راني سمعت لها طبطب قبيل. بابا هذاك pot d'échappement جارنا من بعد هو يسقم. d'échappement ايه. وانت علاش ما صونيتش؟ كلاكسون ما يمشيش. هاي ربحتها سي، هلا نسوق ناسي. اللي اسمها كلاكسون ما يتمشاش. بابا كاين حوايج صغار ومن بعد جارنا هو يشوفهم. واش من مركز الطوموبيل خويا حميد؟ المهم الطوموبيل تتمشى. انا راني حابة نروح نحوس ودرك. خويا حميد تعيش دينا نحوسو شوية. نستناو غدوه. لا لا درك، علاش غدوه؟ les phares تان ما يمشيش. ال phare aussi ما يتمشاش السي. هذه مليحة بزاف السي. هيا حلي الباب، حل. حبسي ما تحل من الداخل. انا نشوف ما حبسش. تتحل ثاني من داخل. هذا السوق السي. هيا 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 ركبوا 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 ما ديرولناش. لا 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 12 تاع الليل الناس تفرج فينا. ركبوا هيا ركبوا. هاي واسي ترى. شوف سي، ما رد بالك يرحم والديك الفيوز، ثبت روحك. تعود ثاني بعيد الشرف روحنا في كاش من. allez ça y est ça y est démarrage يا سي. allez يلا توكل على ربي. خسارة ما يقدرش يصوني، خسارة خسارة. كان غير ما كانش هاد الطوموبيلات كاملين اللي يمشوا معانا. معليش انا من بعد نطلبوا يعطونا البولفار وحدنا. كيفاش ما سمعتكش؟ قلنا عندك الحق. ايه حامد وليدي ما يلزمكش تحشم، الطوموبيل الزرقاء كانت قدامنا ودوك ماناش نشوفوا فيها. معليش. لا لا وليدي سوق كيما تعرف، ما تاخذش رايي هذه. كي تكون دير la chaîne في سوق الفلاح ما تهضرش هكذا. اما لا الطوموبيلات كيف كيف، كل وحده وبلاصتها. شوف السي. ايه لا صافي دير كي نحبسوا حنا الاخرين ثاني يحبسوا ولا واش؟ وعلاش نحبسوا؟ مثل الهضرة نهضروا برك. ايه ما لا شوف مثل واحد اخر. انا تصقي فينا سيدي ما واش قلنا حنا. واش راني قاعد نخمم؟ راني نخمم كي نكون نتمشى على رجليا اذا نشبه لهاد الطنوهه هذه. شفت كي بديت تفهم؟ سوق مليح انت يا اخي، حاله يا اخي، سوق مليح يا اخي بروتي يا اخي. حتى عقابو حميد. معليش ما خليه يجري رانا وصلنا. شوف الناس واش راهم كاسبين. والله لا تقول رانا في دنيا اخرى هنا سي. تعرف ديك النهار جعفر خويا ولا قريب دبر بوتيكا هنا. اللي قفز زمان. ليا جعفر خويا ماهوش قافز ولا واش؟ هضر لي عليك، ماش تهضرليش على جعفر. حنا واش خصنا؟ لاباس علينا اش بيك؟ لا لا لاباس علينا. درك حنا جينا نحوسوا ولا نداوسوا انتم تانيك؟ ايه عندك الحق يا بنتي، هيا نروحوا نمشيو شوية. هيا هيا. شفتك الزين. شباه ياسر والله عجبني. حنا هو مكربعين هكذا كيبرقوا. لا والله غير زين. الجيدو ذاك ياسر ياسر. بابا هاي قهوة نروحوا لها، هذيك القهوة هذيك. ايه هذيك. هذاك شحال ديال القهوة ليه؟ شحال؟ 1000 francs. 1000 francs للفنجان ولا واش؟ Bien sûr 1000 francs الفنجان. Non non خليو نروحوا للدار نطيبوا بكراش قهوة. اسمع هنا راك في مقام الشاهد، هيا نمشوا نمشوا. شوف هذا داروه باه كيما نقولوا حنا ينعتوا للناس توارخ، يعني المقربة الكبيرة اللي راني مستقرب فيها انا، تعرف كيفاش؟ داروه exprès في السطح باه وين تروح يقابلك. بصح والله غير طويل بزاف، شحال يكون عنده فيه من متر هذا؟ ايوا صديبه هذا بغيتي تريفو 300 متر كي والو هذاك. هيا نروح ما تبارك انا ما نضحكش. امشي امشي. والله ça fait bon plaisir النظرة من هنا. بلادنا راهي زينة ياسر السنين. ايه بلادنا شابة بصح اللي عنده التاويل. هاي هي تراويجات يعني الاضواء وهذه اللي عجبتني ياسر. كلها جاية مصاوبة. ادنا ليه يا اخي تفهمنا هكذا في ال retour انا اللي نسوق. انا نقول لك ادنا ما عندكش ال permis ما تسوقش. لا لا والله نعرف نسوق. على ادنا ليه؟ علاش ادنا؟ راني نقول لك امشي. علاش والله نعرف نسوق. علاش يما لو كان ماشي انا والله ما كان راح يشريها. حامد خلي خوك يسوق شوية. هبلتي بلا ال permis حبيتي باسينا. اسمع سي déjà طوموبيل راهي occasion دوك تكملوا عليها انتم. بوها عليا بوه. يما سمعتي حاجة تكسرت وقيله ال volant. امشي امشي ليه؟ هذه عين طرطقت فينا. يا وخدتي يا وخدتي. امشي انا نقول لك فتح. اي امشي. واش بيك جدك؟ واش بيك؟ ديرنا في البخت في ال monument هنا. بصح معليش ولا غنكسرها. مشي تكسر هذا طوموبيل. مسها تشوف مسها نضربك ندوخك انا بالقطفه. هاي دوك واش استناو باش طلعوا؟ حل الباب. هاي اطلع بابا. Non non ما ديماريش حتى تشوف واش اللي تكسرنا هذا. هاي اطلع برك. قلت لك حتى نشوفوا ال vérification تاع واش تكسر دروك. بابا ما تكسر والو، هاي اطلع. هذا courage ولا خليني؟ قولي له واش سمعتي. ما سمعت والو، قلت هكذا برك باش نخوفهم ويحبسوا من الدواس. انت تخوفيني انتيا. هيا خلي الطفلة tranquille. هيا لو كان غير جرنا ال mécanicien يجرب يهنينا منها. يا اخي جن يا اخي. شوف خوك شوف ظريف وصنديد ويقادر والديه. كي كنت نقرا انا وياك في مسجد واحد كنت نحشم نقول لهم بلي انا وياك فاميليا واحدة. اخدش انت beau gosse انت. في هادي عندك الحق يا وليدي. بصح ما يعرفش يسوق. شنو هذا الكلام هذا؟ تزعفنيش. ها مراد قادر خوك كبير عليك. عندك الحق يما، بصح القدر ما بقاش في هذا الزمان. تمسخر السي. مانيش نتمسخر، شو القدر بابا؟ شوف كي تقول لي نمشي 30 كيلومتر في الساعة نمشي 30 كيلومتر في الساعة، وكي تقول لي نمشي 300 كيلومتر في الساعة نمشي 300 كيلومتر في الساعة. ايه كمل يا وليدي كمل. زيد لا خويا حميد زيد لا. راني à fond. شوفوا شوفوا او كان واحد نجمو ندوبليوه، واش تقولوا نسيو؟ non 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 ما تسيو والو. احرقوا احرقوا حميد احرقوا. شوفوا شوفوا ال figure تاعو كي ندوبليوه. حفيظ حفيظ وجهه راه مقلب بس. زيد وحده حامد زيد. لا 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 اخويا ما تزيد والو. غير وحده يا راجل. ازرب ازرب، واش تكروش لك واش تكروش لك؟ مش ذوق تاعنا en panne. يلا ما تخافوش راني غير نبدل في la vitesse. ازرب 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 ازرب، الراجل راه لاعق. ازرب قلت لك ازرب. خلاص زيد اعطي على الحس. انا بعدنا بعدنا عليه. ها يا سيدي ولات فيك الروح. اوف هذا ال voyage هذه جوعتني، هذه حبيت ناكلها السيد. زينب روحي روحي طلي على الطوموبيل. خزرت مرة خلاص. يعاودي شوفي صفري صفري كي الحنش. ما بقى والو في هذه المرميطات. شوف مع باباك، انا نهار كامل وانا قاعدة نستنى فيكم وهو رايح جا الكوزينة. انا كي نجوع ناكل ولا نشارشي، هذه واحدة منهم. لا لا كول برك. كي عرفتي هكذا كنتي طيبي بزيادة وخلاص. نزلها في البلاصة. وعلاش هنا ريسورا وراسكم غير راح داك الوقت، غير زمكم تزيرو ceinture. وعلى سيدي نزيرو ceinture سي؟ على خاطر الصوردي اللي يدخل هاد الدار يروح للمرميطه. شوفوا شوفوا يرحم باباكم هادي دار. هيا واجبوني. واش بها يما؟ نقول لك واش خصها الدار هذه. نقول لك. يقول بيانو. بيانو. تعرف واش يخص في هاد الدار السي؟ انا اللي نفسر لكم العلوم. يخص réveil كبير اللي علقوه اللي يخرج منه ذاك coucou coucou. اضحكوا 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 اضحكوا. ايا بركاو من السمطه ديالكم. مراد الفنيان انت اللي زعفتها. هاي انت روحي كوزينه. oui يا بدات وديري لنا اومليت. بوس عينك. خلاص. ايه وانا اللي حبيت نعليهم قدام الناس. فاميلة العرايا يقعدوا عرايا misérables. ايه حتى بناتي ولاو يتمسخروا بيا. على بالك واش قالت لي مليكة ديك النهار؟ قالت لي عندي بيفي قديم الا حبيتي نعطيهولك. ليا بيفي قديم. هاو بنتك راه واش من عيب فيها عطاتك بيفي قديم اكثرش قديم قديم. قديم قديم. ايه non ما يجوزش، عيب كبير. خليها نتلاقى بها ان شاء الله. شوف والله نغسلها، هضر ما تتصلحش هذا تهضر فيها هي. اغسل هادو في زوج. بابا هضر مع مراد، راني خدام انا. ما كانش خدمة واش ندير؟ تحت ال couverture bien sûr ما تلقاش. شوف والله غير غدوه نوضك مع باباك وخوك، سمعت؟ وين نروح؟ لا لا دائما يقول لي في هذا الكلام، نهار كامل هو برا وكي يقولوا نوض خرج يقول لي ما عندي وين نروح. اسمع هالطبيعه نحيها لك، سمعت؟ يما كي نخرج على 6:30 تاع الصباح ولا على 12 تاع النهار كيف كيف؟ Non ماشي كيف كيف. بدانا ثاني هذا. سبحان الله وبحمدك، كل عشوه كي صباح. صباح الهوا نقي. كنت تشوف بنادم كيفاش يتنفس نشوى يا. يا لو كان نقدر نخرج نحوس على 6 تاع الصباح. ديري بحثها انت ثاني تدوري تروقي. هاي شيء انت اللون، جربي تشوفي. روحي روحي طلعي على الطوموبيل روحي. ما عليه مراد يجوز الصباحه ديالو كالعادة في الفراش، ولا لا زينب تجوزها في غسيل المواعن وغسيل الحوايج والفراش، وتزيد حتى من الفوق تغسلكم التشبشقه ديالكم. والله غير هذه حلوة بصح. ما يرقدش ينوض هكذا. ولا غير نروح نرقد في الطوموبيل ونقول لهم كاع في الحومه باللي حوسوني من الدار. هيا احشم على اصلك هيا. روح تخدم، لو كان جيت تخدم انا زوجنا اخوك. اي ولات ليا دوك. ايه نولي لك الوقت تقعد عازب. يما عندي الوقت. لا لا ما عندكش الوقت، من بعد نهضر مع خواتاتك كي يجيو. عرضتهم باش نديرو فرحه على الكروسه. مليح، انت تعرسي وحنا نزيرو السانتوره، ولا غير bien هادي. يا بابا مازالو يهضر غير على الماكلة. انت سكتي يا. لا لا ما نسكتش، واش فاك نعرض خواتاتي؟ اسكتي شوية يا سيدي اسكتي. سيدي شنو هذا الجواط اللي حصلني ربي فيهم وشني هذو؟ واش عليه؟ امال فما محكوره. هاو بعد عليكم عساس الطوموبيل. هذا الطوموبيل راني نخمم على حاجة. يا ربي واستر يا ربي. مازالها هنا والزنقه معاها حتى الجيران مازالهم. يا تسي ولا نجيك يا عيسى راجل. او دوك تخلوني نهضر ولا لا؟ لا هدري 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 وش بيك؟ صح، مراد يجوز ال permis ويقدر يخدم بالطوموبيل. معليش اش في هذا؟ واش بك تمص في القارص؟ مانيش عارف ونخدم بهذيك الطوموبيل هذيك. oui monsieur بهذيك الطوموبيل. بالسياسة تفهموا قبل العقل، روحوا واحدة واحدة، خذوا راي والله العظيم خذوا راي. العقل ما بقاش، انا نحب دوك الدراهم يدخلوا لهذا الدار باش نولوا عائلة كيما الناس. مراد يخدم طاكسي. صحيح. le taxi دي clandestin ولا واش؟ كيفاه نخدم clandestin وبهذيك الكروسه هذيك؟ هو علاش لا لا ياك تمشي. المشتري يطلب منك تنقلو ماشي تبربرو يا خويا العزيز، وتعمل فيه مزية. هي بالذات. هيا نوض واحد منكم يعطيها تحت الكلاب ولا يسكت عليا هذه. مين انا عندك لما ما يسمعش خلاص في هاد الدار انا. روحي يا بنتي روحي. مراد كونك عاقل وخذ رايي. كيفاش تحبيني نستنى كيما الكافي داخل الكروسه وقتاش يجوا المشتريه؟ اي واش فيها يا وليدي؟ شوف لو كان تخدم هذه الخدمة هذه كماله نتاعك ما نحبش نشوفها في الحومه هنا. ما علي يا سيدي، يجوز ال permis ويروح من هذه الحومه اللي راك معروف فيها كي البشاغه نتاع زمان. هيا انا نضربك والله نكرفصك ايامك كاع. هذا خلاص والله ما جاتش عيب نكب لك القدرة هذه على راسك، شرفت لك راسك قاعد ترفطو. كيفاش هذا باشق هذا معروف؟ ليه انا كنت بيوع؟ ليه انا بيعت خوالك في الاساس انا؟ او يا راجل واش قلت لك؟ ما كاين والو سندير خلاص خلاص امشي كل واحد يقبض امشي على الوالد. ما كاين والو سيدي، ديروا واش تحبوا وين تحبوا كيفاش تحبوا، خلاص سيدي ريح. او خلاص بابا والو ما قالت والو ريح. انتوا اللي ما تاخذوش الراية. خلاص يا بابا خلاص. شوف شوف ليا شوف والله والله شوف نرد الطاعة التامة والشامله في هاد الدار. خلاص بابا خلاص خلاص. دايرين لي la révolte هنا ولا واش؟ خلاص ريح خلاص. يزيد واحد منكم يزيد يتكلم لي ولا ما ياخذش الراي نتاعي. خلاص انا وليت حركة وليت حركة وليت باشاقه وليت مش عارف. خلاص سكتنا صح. يما يا راجل يا راجل نوض نوض. واش كاين؟ جا الماء ولا واش؟ نمت كلي سرقوا لنا طوموبيل. نوض روح شوف نوض. وين الطوموبيل دارت لك cauchemar ولا واش؟ تخلعي فيا على 5 تاع الصباح. مانيش عارفه لا نمت ولا لا لا، سمعت حس الطوموبيل. انت شكون اللي ديك ذاك القوطي ذاك شبيك؟ اي روح شوف روح. سمي من الشيطان وقتي سمي. هذيك رقيق واسع عندك لانك واسع برك عندك. إيه. يما واش كاين؟ بداو لك الطوموبيل. يا وختي سرقوها. بصح يا يما منك بصح يا راجل. نخرج معاك برك. علاش هكذا تخلع فيا وعلاش؟ حرام عليك. نوتني في نص الليل خلعتيني يا سيدي. هذاك هو تعرف كيفاش؟ راهو قريب درك يجي الماء. ايه درك في ال tuyau يسينيالي. يسينيالي درك. شوف مال هذاك هو نوضنا نستناوه. يرحم بابك خليني نزيد نرقد غير شوية يسجيك. هذاك هو انا نوجد البتاتي باه نعمرهم. صح غير شوية ونوض. صح. عندي البيتيتي نينا عارفو نهار فاش درت التليفون في الحانوت ديالي. والحوشي شكون حسين؟ شكون الحوشي؟ الحوشي ال mécanicien. اقولوا يغاول لا يجرب روح عنده التليفون في الحانوت. ها يما رمي تليفوني والحسين وقيلا مراد طاح en panne. في مقران مراد هاي تليفوني. انا مي هاد الطوموبيل ميزيرية. يمنى يمنى. ايه سمعت. حسين احبط احبط. والله غير شقيناكم معانا كثرنا عليكم. ايه والله غير قلتيها حياتنا كاع كرهناها. لا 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 كي والو ثم احبابنا وجيراننا. بكري كنت mécanicien normal بصح درك وليت mécanicien ديالهم مربوط مسلسل. بصح زين يا زين انا جاني ندير كلش نخدم كلش plombier électricien سباخ boulanger pâtissier فلاح نحفر. ايه نصرح واش كاين ماشي عيب كي نصرح. انا هو السلطان انا هو اللي طوعوه. السلام عليكم عمي مقران كاش حليف؟ خلاص يا وليدي جازوا les piranhas. ما يجيش ما يجيش يا وليدي ما يجيش. واش كاين ثاني يا عمي مقران؟ اخويا نزقا وعاود كوبا وعاود زقا. الو الحسين والحو voilà بيتيتي عندي البيتيتي. نينا عارفو نهار فاش درت التليفون في الحانوت ديالي. والحوشي شكون حسين؟ شكون الحوشي؟ الحوشي ال mécanicien. اقولوا يغاول لا يجرب روح عنده التليفون في الحانوت. ها يما رمي تليفوني والحسين وقيلا مراد طاح en panne. في مقران مراد هاي تليفوني. انا مي هاد الطوموبيل ميزيرية. يمنى يمنى. ايه سمعت. حسين احبط احبط. والله غير شقيناكم معانا كثرنا عليكم. ايه والله غير قلتيها حياتنا كاع كرهناها. لا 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 كي والو ثم احبابنا وجيراننا. بكري كنت mécanicien normal بصح درك وليت mécanicien ديالهم مربوط مسلسل. بصح زين يا زين انا جاني ندير كلش نخدم كلش plombier électricien سباخ boulanger. Pâtissier، فلاح، نحفر، ايه نسرح. واش كاين؟ ماشي عيب كي نسرح. انا هو السلطان، انا هو اللي طوعوه. السلام عليكم عمي مقران، كاش حليب؟ خلاص يا وليدي، جازوا les piranhas. ما يجيش؟ ما يجيش يا وليدي، ما يجيش. واش كاين ثاني يا عمي مقران؟ اخويا نزقا وعاود كوبا وعاود زقا. الو، واش داك حتى تما انت وبلا permis؟ والله غير قرعتها، والله العظيم غير قرعتها. ما نجيش، دبر راسك. مهبول. دي la prochaine fois حق ربي راه تخلص. ايه. علاش انا اللي نتليفوني؟ اخويا كيف كيف، تليفوني نتاع ناغ تليفوني هو انا، pour moi la même chose، فهمت؟ ايش هو هذا؟ شوف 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 مقري يا وليدي، شوف 14 mille، ها مقري كان. 14 mille؟ ايه. انت وما راك تدخل في المشتريه، راك تجيبهم من لهنا. انايا انا نخدم باطل انا. تخدم باطل على خاطر ضربك بفريشه قاسوك. ايه، اش تقدرك عمي مقرن؟ واش حبيت تقول منها؟ راني قصر معاك الحسين يا وليدي، ما تزعفش، قاعد زنا من تما. شوف انايا، انا تاني كنت beau gosse وكانوا الناس كاع يغوروا مني، ما انا كانت عندهم واحد الفيستا تهدى وليدي هكذاك تشعل هكذاك، اش نزهر ما كاش مغرومين ومطنهين. اللي فات وقته عمي مقران ما يطمعش في وقت الاخرين. عندك الحق وليدي، عندك الحق. صباح الخير، ما تقلقوش، راني رايح tout de suite. الله ينصرك يا وليدي. هيا دخلي شوفي شوفي هيا. وردية، كاش جديد في ال jardin ديالك؟ ايه، هذا يسموه الكاكتوس، ينوض بجواهة المكسيك. كاكتوس في المكسيك بالك، هنا يعيطوا له كرمس نصارى. مع من راكي تهضري؟ بعد ما جبنا من الخارج الحوايج والصبابط والماشينات والقمح، ايه بس ما خصنا غير نجيبو كرمس نصارى. يمنا اللي مغلوق طول عمره يبقى مغلوق. اختي يمنا. راني نسمع، راني نسمع. الارض تاع الفلاحة الناس بنات عليها، كيفاش تحبي ما نفلحوش في البالكونات؟ حاشاك، هذا كي الورد، الفلاحة نخليها لك ليك انتي. ايه فهمنا، نبداو بالورد ومن بعد نولوا للعدس واللوبيا في المحابس. يمنا. نعم نعم. شفاي واش قلت لك؟ والله غير يجي النهار تولي تربي في الدجاج. او رسال انا اللي نعود نربي الدجاج يا واحد الستوته، الله لا توصلك، يوخدك في راسك. على بالك علاش تحب تغرس؟ باش تفكر المعز تاع صغرها. باين الشقة على حواشيها، الناس تعرفي الناس، يوخدك الى انا اللي كنت نلعب المعيز. ايه هي. اذا حسين وليدي خضا بنتها هردت عليا. ما سمعتكش يا اختي، ما سمعتكش. قلت لك واش من الوقت انا عايشينه. ذاك النهار وراونا في التلفزيون كيفاش ينحوا الزيتون. اش بيها؟ هاد الخطرة واش تا 5 دقايق خلاص حبيت تفنها. زيد سي شوف بالك واش راني ندير انا. سييت وراني نسيي. La batterie راهي à plat. زيد سي شوف الاخر. اسمع يرحم بابا، خليني نخمم. اغلق ال capot. نطبعوها بالك تمشي. ها هاي. ايه هيا طبع. أروح. عندي فكرة، أروح. هاي طبع. وعلاش يا اخي انت موالف؟ اسمع هنا راك طيحت لي بقدرية، انا موالف نطبع. ايه وين رحت لي نتايا؟ وين رحت لي نتايا؟ شوف الكروسه يا اخي ديالك. وال commissariat راهي غير تحتها. واش راك تخوف فيا؟ سوا سوا هي بالذات. هاي روح طبع. صح يا شت، بصح تعاوني. هاي روح طبع هاي. ايوا. بس نطلع معك استنى. مازال ما والفتش يا وليدو، مازال. زيد طبع زيد، لازم تاخذ مليح la vitesse. حل الباب نطلع. زيد طبع زيد. قلت لك حل الباب نطلع. العشية تسفر للغرب مالك للغرب مالك. يا مراد شحال بحكي؟ 12 هكذا. بصح كي يكون عندي permis نروح وين نحب، كاع الكورسات ندير. واليوم واش جابك لهنا بلا permis؟ وصلت واحد السيد اللي كل جزائري يتمنى يكون باباه. سكن تلفزيونات كبار كبار. عنده طابله في ال marché. ها فوق فوق ما لا تراباندو هذا sûr. ها الفوق الفوق. يبيع كاسكروطات. chef de rayon في سوق الفلاح. ça va هكذا. chef de rayon. واش تحبني نقول له لا لا ما نرفدكش معايا خاطر ما عنديش ال permis؟ هو ما قلتش هكذا انا. سبحان الله العظيم. كيف حسين الحال بدا يتسقم، غبار هذا كاع راح. oui الله صح. او 12 غير 20 الشيخ مازال ما جاش. يخرج على 12 ولا لا؟ لا اليوم الخميس. علاش حبيتو دوك يخرج قبل 12؟ اسمع اسمع، راك حاقد على بابا ولا واش؟ لا لا يا سيدي والو. او اسمع، حبيت باك نقول لك باللي ما تدوخش باش تخرج على 12. لا ما انت ما تفهم والو. في بلادنا الا تخرج على 12 لازم على 11:30 تكون برا وتبدا توجد في روحك على 11. ما لا على حسابك دوك يكون خرج وراه في الدار يسنى فينا ولا كيف؟ اي وبالك شكون يعرف. مراد هاي شوف، هاو باباك هاو جاي. هاو بابا بابا هيا. جابك المسافة تبع فيا انا كنت نزل. وصلت واحد السيد client وطاح en panne. واش اللي دار هذا؟ وصل مشتري عمي احمد. وتوصلوا بلا permis ولا واش؟ مازالوا يومين ونجوزو. انت راسك قليل، انت ما تفهمش. قلنا ما تخذيش الحومه بلا permis، هذا مكان. والله قلتها له صباح عمي احمد. اي والله نسيزوه، هذا راه غلط هذا. بصح هاد المرة معليش. رفد معاه واحد chef de rayon تاع سوق الفلاح. chef de rayon ça y est اللي دوك تدخل روحك في الطراطك دروك. les affaires يا بابا ماشي طراطك، les affaires. كفير كفير. باين على حالتك. ديك اللون وديك الذر وديك باقي العيط عمي احمد. عيان برك ما غير تقول راني ناكل ديك la crise نتاع l'économique على ظهري انا. Les affaires يا بابا، راني نقول لك les affaires. شوف فين على البوك نتاع وبو ال chef de rayon تاعك وبو les affaires اسيدي، فهمت؟ وخطيني ياه راجل راني مريض nerveux، وخطيني ياه، سمعتني؟ تشرك في فمك كما جابش ربي الحسين انت راك راقد في الدار. خلاص انا ما نرقدش، سميتهم c'est fini. يا باد والله نهلدوا كرفص لك ايام. خلينا نسوقوا، خلينا دوك نسوقوا. ما راه فاهم والو والله. شوف يا سي الحسين والله رب العالمين على كل حال شكوى ربي سبحان الله. ما يخصك اليوم الصباح غير اكثر من 25 شكاره نتاع دقيق اللي هزيت على كتافي انا. نعم ايه هاي موفيسه كبيرة في المرسى هذا. ديروا لنا واحد المناكري واحد ال contre-mètre يشوفوا قاي رايح تغسل في وجهك ولا رايح تكمي كارو ولا يقول لك non il faut pas traiter الخدمة اللي يقول لك c'est la crise économique. والله غير حنا عندنا راك خرجت وكملت الخدمة وراك في الدار درك. ايه تخرج وتكمل الخدمة مع ابني عمك تخرج. والله تشوف 5 دقائق هاد والله ما تشوفها يا والله وتقعد تلقف. دايروا لنا واحد البارلور هكذا ظلوا يصرحوا فيه على كل حال. قال لك العرب faut تخدموا اياه خاطر قال لك c'est la crise économique هذه. وهذا قال لك les affaires و chef de rayon تاعو. ولي ترى شوف قداه صورت اليوم. هالي هاي يلا. سمعت واش قلت لك؟ يا سيدي هذا قلته في الجزائر نلقاه في الهندسة. الدراجيين راحوا للمغرب بالطوموبيل نتاعهم. واش جابوا معاهم؟ فين عندك وباللي خدمك بعد؟ والله الا هذا الانسان اللي تستقرب بس. شوفي ديك شوف راديو كمن هذا كله لازم نلقى حيان تاع سويتشو هذه باه يعجبني. هو انا زاد شاد في الراديو اللي قاعد مستقرب فيها انا. نروح حتى فهم هذا الكل. كان خيط رانا يبان خيط اسيدي. كل لمبة تبان نقدروا لها سهلة سيدي. نلبس كلش نخلط مع بعضها. هذه درك شنو هذه؟ يا سيدي درك حتى نسيت حتى اني قلعتها درك هذه. لو كان واش عندي من زمان هذا الاتساف هذا نضربه ضربا نفلق الويام وكاع خسرها لوك. هذوك نطيش جدو في الباش نلوحو كاع. الراديوات اللي كاين في المغرب 1000 خطره خير من هذا بلا ما نهضروا على الباقي. الدراجيين جابوا قوجه casque séchoir. يا اختي جدي ما كرهتش من هذا الصندوق انا صدعتني. فهمتك ولا الدراجي ولا من المرو يا راجل. واش تقول لو كان نخدم passeport؟ ايه باه من بعد نروحوا للمروك نجيبوا ال casque تاع السيشوار. هي ربحت هذه انت civilisé. نسيت هو وليد الدشره كنت توسد حجره كي ترقد. يعني انت توسد الحجر انا؟ ايه انت اللي حكيتها لي. هذيك منين كانت فرنسا لحقتنا في الخلا والودان والخرب سيف. انت تعايرين انت يا حاجة ما فهمتهاش. ميزيريه ميزيريه لو كان خير لك طلعت الجبل. هذيك الله غالب بس. لو كان درك رانا بال pension وطونوبيل جديدة. دوري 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 تولي غير المادة والمعده. لا واجبني انا. علاش ما طلعش للجبل؟ هذاك نفهمك فيه. خويا جعفر كي طلع للجبل قال لي ماذا بيك اقعد مع الشايب والعجوز ربي يرحمه. هذه قسمتو المحاين، بصح كي لحقت ساعة الخير كان يقسم معاك. تقصدي ال pension؟ ال pension والباقي. ايوا لا ما تقسميش معاه ثاني الرصاصة اللي المخلوق خذاها في الكتف. ذكرت واش اللي تكلمت عليه في رجله حتى كعاونته المخلوق، والوذن اللي طرشت المخلوق. لا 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 هواه ما نقدرش نسلك معاك، كنت نهضر لك على الدراجيين. وانا نقول لك راني مشغول. هيا درك انت تمشي ولا درك نهلك لك ايامك. يا راجل ديري passeport ك اذا حبيتي طيري لامك. نحاولك امك نحاولك عليا الراس. اسمعوا يا بنات ما تتلقوش. ما تخافيش، غير يدخل نطيحوا عليه بالهضره حتى يقول لنا ديروا كيما تحبوا. ايه غير يدخل نطيحوا عليه. يما كنت تشوفي فضيل. هيا خرج عليا انتيا. ولا كان مازال شاد في كلامه نروحوا نشوفوا نطالب. خريفات خريفات والله غير كاين منها، بصح نروحوا نشوفوا واحد اللي هو قادر، ماشي كيما هذوك اللي يظلوا يدوروا في ال square ويفستيو على الناس. عندها الحق، اللي تعرفوا مليكة كاع الناس تهضر عليه. اسمعوا ما تنرفونيش يما، ما تسمعي لهمش. قولي تشوفي العيشة لا ماشي صح، برا واحد اللي طبا ما نجمولوش. شوفي ايه هذاك الواحد اللي يكون زعما مريض يكون متفاهم مع الطالب. عندك الحق، هي بدات يا الجيحه حتى الطبا يروحوا يزوروه. وهذا واش راه يستنى باش يحل clinique ولا خير يشري سبيطار مصطفى باشا. مليكة كي واحد يزورو يحل كتاب. هذيك ما على باليش بها يما. كل شيء في التصدام، الا حليتيه يحل كتاب، وإلا خليتيه مغلوق يبقى كتابه مغلوق وحتى فمو. لا لا يحل فمو برك باش يقول خلي بلاصتك لواحد اخر. هذا مكان. اسكتوا يا بنات، خلوا اختكم الكبيرة تهضر. حميد ما حبش يتزوج. شوفي مليكة خلي لي l'adresse، واذا مازال مخشن راسو انا نروح نزورو. ما يشقاش يما، انا نديك تشوفيه. لو كان تشوفوه جاي من هذيك السهرة البعيدة بعيدة هذيك. اما لا جاي من تطاوين. مسكين خويا حميد هو شوية مهبول، واذا زدتوكش ما شربتو ذاك هو الحساب. هيا عفطي وحين نحي الحوايج من السطح. والله غير نقولوا ما ياكل حتى حاجة من يدكم. انت عندك بزاف ما خديتي الشريحة من يدي. وهذا الطالب نتاعكم علاش ما تقولولوش يعطيكم كاش حاجة المراد هكذا يساعدكم في السومه. يا بنات الحمد لله مراد بدا يسلك راسو، مازال لي غير حامد يتزوج ونتهنى ان شاء الله. ان شاء الله. خالتي حورية عندنا كيكة تحت الطابله. حقا وزينب خممت عليها. زينب عندها الوقت وما حبيتش نقعد وحدي. هي حبت شي ماشينه تاع الصوف باش تخدم بها. على بالكم كاين بنات داروا الذهب بالخدمة تاع الصوف. اسمعوا يا بنات الحسين جارنا راه كاين مهبول عليها. ما نجموش نلعبوا كيكح في كل بلاصة. مسحلو راكي خوك. لا لا ماشي كيما خويا. هاد البنت قلبها قاصح. وعلاش قلبها قاصح؟ ما حبش تمسحلو ما حبتش. واش فيها لا مسحتلو؟ خاطرش انتي ما ربيتينش كما يلزم. اي والله راكي تسمعي يما، انا نعاود التربية لولادي. شوفي انتي اللي الحبوسه ما علمتيها لهمش. عدلان راهو صغير. بنتي عندها 12 سنة وجات باش تشوف طوموبيل تاع خالها، ماشي باش تمسح لولادك. راكي تسمعي يما، نقول لك الطالب اللي باغي تروح له هي بصح حميد راه غير سبا برك. هي برك هاي يما راه قاعد عليها. هيا بدو خليني tranquille يما، ما تزيدش تجي لهاد الدار خلاص. حنا ماذا بينا. هيا خلاص، وانا اللي فرحت كي جمعتكم اليوم. اليوم نهار فرح، دوك عندنا طوموبيل. اي نوضوا معايا يا بنات، نوضوا. هيا خلاص خلاص. يا عمري يا حفظي علاه شنو دير هذه؟ حسين راك خارج؟ لا لا مانيش خارج. واش تسنى هذه باش تحضر؟ ما نغلق الباب. صباح الخير حسين. زينب واش كنتي ديري؟ كنتي تنشري في الحوايج؟ ايه كنت نشرب فيهم. نشفو خلاص. زينب صح حبيتي تعلمي تخدمي في الماشينه تاع الصوف؟ بابا déjà على بالي، على بالك تاني بلي راح ناخذ des cours نتاع الماشينه. كل حاجة اللي ديريها على بالي بها، كل حاجة اللي ديريها تهمني زينب. تعرف لو كان برك يسيب لي خويا مراد الماشينه وندخلها commerce نتاع التريكوات. زينب قول لك علاش الحاجة اللي ديريها تهمني؟ قول لك على حسب ما يقولوا ال commerce نتاع التريكوات فيه فايده كبيرة. ها اسمع زينب، واحد من الفاميليا، ها من الفاميليا مليحة، كي يتلاقى مع وحده بنت فاميليا راني pressée وقتاش تكون عندي هاد الماشينه ويحوس يجوز كاع حياته معاها زينب، وبالك نربح الدراهم. لازم يخطبها زينب، وبالك نربح الدراهم اكثر من بابا. يعني حب ياخذها زينب. استنى شوف واش نقول بابا. نقول شوف بابا هاهم الدراهم اللي جبتهم لك بنتك زينب من الماشينه، ها واش رايك؟ تفضل يعني ماشينه نكسر لكم. حسين خاوتي واش حامل؟ انا كنت هذا، ها انا كنت هذا. جاب لي ربي. واش جاب لك ربي؟ كنت نهضر مع الحيوط واقيلا ولا معك كاش ماشينه ولا ça va pas؟ خونا بدا يتخربط. خربط. مبروك عليكم الطوموبيل. عقوبة الزواج وحالي. زينب صباح وانتوما بخير. واش راهي وهران؟ Ça va كارطون ومن بعد نقول لك العشاء ومن بعد واش راهي وهران الصحراء وبوزيد واش راه؟ Ça va ça va. ما حبيتش بابا تقول لنا واش كاين في الكارطون. انا نشري يا اختي، نشري مانيش تاع باطل. نشري يما كل شاف الدراهم ما داش كارطون في الزينة. شوف خويا بركاو يا بنات، من بعد نقول لكم واش كاين في الكارطون. نقول لك صح والله غير مازال ما فكسينا ولا شيء. وقتاش خويا مراد؟ ومن بعد نشوف. ما لا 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 علينا. واش بعد كيف فين التليفون تاعكم هذا؟ شكون هذا؟ شكون؟ هيا اسكت خلينا نوض نعطيك سقله. سيد شوفي كون ربيتي ما نهضرش عليها انا هكا. انا ما ربيتش وليدي. bien sûr ما ربيتيش. هاك تشوف مراد، شوف اختك واش دايرت لي. خلاص ما كان والو الدراري صغار. ريح tranquille. اي شبيكم يا بنات؟ سمعتكم تدارسوا. ما كان والو. زعما جيتو تهضروا لي مع حميد. واش كاين؟ خير ان شاء الله. غير الخير. شفتوا الدراري الله يبارك، ماشي رحمه تاع ربي. شتهم زينب اغلق عليهم بالكاب ما غلقي. ايا بركة حميد، يما ماذا بها تشوف وليداتك دايرين بها الله الله. وين كنتي؟ انايا وين تحبني نكون؟ كنت هنايا. كي خرجتي وين كنتي؟ كنت نحب الحوايج هذا ما كان. ما تزيديش تعاودي. خويا حميد لو كان تشوف بنت جارتنا عتيقه، الله الله. عندك حميد، كنت تشوف ربيعة بنت جارتنا تعرف كي دايرة، تقول لونجه كاملة من كلش. خليني انت كمل هضرتي على جارتي هذه ومن بعد احكي لنا على جارتك. انت دايما ورايا هكا. وراس خويا كون نكتب ربي ونجيبوا العروسة غير القوة تاع الطوموبيل يسرقوهم منا. با با با. يما سمعتيها واش راهي تقول؟ هيا حورية راكي كثرتي يا بنتي. كش ما خليتونا نهضروا، انا تاني نعرف بنات فاميليا وكل صباع بصنعه. حتى انا نعرف وشنو البنت اللي نعرفها انايا مواليها كاين لهم. ايه مالا خبزه. كملي كملي حكايتك. اتخذت كي رجعنا كامل نعرفو. وعلى سعد مسعود غير انا اللي ما عنديش جارة حنينه وشابه وحداني حايش كده. بعد نقصر مع جدك. نروح نشوفهم كامل كي عتيقه كي الاخرين، غير قول ايه برك. خويا حميد قول ايه وهنينا. هيا خويا حميد قول ايه. هيا حميد قول ايه. اسمع، ما تحبوش تشوفوا واش كاين في الكرتون؟ ايه ماذا بينا خويا، ورينا ورينا واش كاين في الكرتون. هيا مراد ورينا واش كاين في الكرتون. يما اليوم نخليوه ونهار واحد اخر نزيروه. صح كيما قال. هيا خويا ورينا. هيا نوريكم العجائب والغرايب. شفتي يما؟ وعليهم على التوالق سمحوا فيا وفي زواجك. هكذا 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 عجبتني. زيد عاود وحده كيما هذه هي بدات. اكروشتي يا ربي اكروشتي، ماشي هكذاك يا ربي ماشي هكذاك. تعرف يما كثيرة ديال اكثر من اللي راك ديرو انت. لا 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 عبد الضعيف هكذا. واش تعلمت واش تعلمت؟ هيا اعطيها ب les pompes هنا، اعطيها ب les pompes. 1 2 3 4 5 6 7 8. هيا هيا نوض بركات، نوض نوض. هيا اتريبلي شوية. هكذاك يا رب العالمين. دائما خد راسك ما تشوفش لرجليك باش تشوف ال partenaire ديالك اللي مديماركي. احبس احبس يا رب العالمين. 19 طرف هذه. وشنو هذا راك ديرها بعمده ولا تمسخر بيا؟ ها؟ اين انا؟ اين؟ اين انا؟ اين؟ اين؟ ياك نسيت خلاص. ها؟ عم بالي ما نصيبكش، عم بالي رحت. صح اخويا. واش راك؟ واش راك؟ ça va؟ لاباس؟ bien. هاني فريتها لك، شوف ما عندك ما تخمم. صبت لك واحد الماشينه تهبل. شحال؟ رخيصة رخيصة، واخا ماشي رخيصة نجي لك انايا 900,000. 900؟ 900 يعرفني صاحبي. ويدر 900 ماشي بزاف. هبلت ولا بعقلك؟ راني نقول لكم ما يعرفنيش والله ما تديها. هيا رول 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 900 900 صبتها انتيا. يا وهذا من clandestin هذا مازال يزحم فيك هنايا. مازال هنايا يا ابن عمي. فياتو يزحم فينا. هيا روح. انا فرينا انا فرينا. هيا روح. تحب تفهم واش كاين في الكرتونه؟ كاينه سلعه اللي ما تتباع لا بالدراهم ما تنشرى بالعقل جبال. والله غير تسلكها يا اخو. ايه غير قولها وعاودها، معلوم نسلكها. على بالك انا ملي بديت نعرف صلاحي على بالي بلي الدنيا قاعدتك في الهرقمه في العبوط. انت خويا كما كنا نخليكم. OK نبقى على خير غدوه ان شاء الله. اخي قلت لك سناني الفوق وحتى نصوني لك باش تهبطي. بصح كاع البنات حبطوا. انت تستناي وهذا مكان. خطره اخرى ما نستناكش، ناخذ البس ونروح للدار. واش حسبتي روحك؟ عندك 4 ايام اللي بديتي حسبتي روحك libre ولا كيفاه؟ ايه شوفوا يا ناس الحرية نتاع زينب مشات 2 خطوات في الطريق بلا خوها. بلعي. وقالت له اختها خلينا نروح في البوس. اسكتي علينا. قالها ما كانش فيه كلام، لازم هاد البنت ندوها للدار ونغلقوا عليها. واش راكي تنرفي فيا؟ واش كاين تاني؟ لا la faute ديالي. اسكتي علينا يا ربي اسكتي. خويا مراد نقدر نحبط نتمشى شوية ما بيت تمشيها. لا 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 لا. وين حسين؟ وين حو؟ زيا اللي جا هاد الولد في يدنا. وين حسين؟ روح جاوب يا l'esclave. راني عيان انا، راني عيان. وخدوه الطفل المسكين، وخدوه بالصحاح ما خلاو فيه والو، دبدبوه. واش كاين؟ هاد مراد راه panne. قولوا يستنى حتى الغدوه. هكذاك دافع على روحك. بنتي زينب مسكينه راح تجي للدار في البيس. زينب زينب في البيس. Oui. الو. ها وزينب ما بها والو. هذا la panne ماشي دار accident. Bien sûr راني جاوش به، اتكل على اخوك دقيقة. اكل الحسين اكل. واش كاين؟ واش بيك مقلق انت؟ ها؟ شوية عقل يا. شوف premièrement لازم تفهم ال système تاعها مليح، وتفهم ال mécanisme تاعها كيفاش، والتدخل تاعك لازم يكون في محله. هذا موتور تاع طوموبيل ولا واش؟ واش عم بالك انت؟ عم بالك هذا راجل تعطي له cachet اوبسا وتقول له روح ولا كيف؟ Bon. ولا ما سقمتهاش انت يا مالا. حسين عنده الحق لازم يشوف عقله. شتي اختي زينب عم بالو الكروسه تنوض وحدها دركا. عقيله. مالا كيفاش راح تسقم يا شيخ؟ شوف خليه يرحم باباك، خليه يوكلنا خلينا. صح روح دير ال contact تاني. اي ها ستي ها. ال mécanicien تاع الصح لازم يخدم عقله. La mécanique صناعية. بلعي. راك تسمع شنو راك تسمع وراك تشوف شنو يدير لي. لو كان تشوف قبيلة واش دار فيا. نعرفو. واش تعرف فيا واش؟ روح دير ال contact يا. ايوا قال لك حسين دير ال contact. اطلعي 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 زينب اطلعي. على كل حال même بال contact ما تنوضش. نطبعوها مراد. اي روح طبع روح. والله غير عندك رجلين تاع mécanicien. شتي اختي زينب دائما هو اللي يسقم. يخسر قدامك. ياو اسمع انت. واش كاين؟ خلينا نقريو موا. او والو هذا l'hôtel تاع 5 نجوم. Voilà figure تاعنا ماشي تاع 5 نجوم. انتوما يا اخي وجوه سراقين الماعن يا اخي. سراقين الماعن. اي عفط منها ولا ما كاش الله ردك نكراسيك. هيا تفضل تفضل سي الفضيل راهم رايحين. هيا روحوا كبيو الميزيريا ديالكم بعيد. مانيش متحرك منها ça va. حنا جينا نشوفوا خويا دقيقة واحدة ونروحوا. ما عندك ما تفهمي في كرعين المعز. ساكن يبيعوا شيفو ومحوسوا على كجوزها القديم. اسمع راك هضر علينا ما راهمش حاسبينك يا واحد الطماع. الحكومة كلهم البولونات الخدمة كان بزاف بحالهم. وسع بالك يا طيب وسع بالك. كتر خيرك يا سي الفوضيل كتر خيرك. هيا dégagez منا dégagez منا يا. نعم راك معنا. أنا معاكم dégagez وأنا نقول لكم. تبعد ولا ما تبعد؟ ما نبعدش، هنا اقعد. تحب تموت؟ كيف بعد. وخر يا بغل وخر. نحسب حتى 3. 1 2 شاهد 3. وجيب يماك من لهنا. واش بيها؟ انت تاني حشمت بينا ولا كيف؟ برا برا برا. خليني فاهمك. فهمني برا. ما تطبعش السن. على بالك على جيتك. علاش؟ على جال الماشينه تاع السوق. واش بيه؟ لازمنا 900,000. هذا ما كان. 900,000؟ منين 900,000؟ ما عنديش. اسمع انتوما راكم حابين نجيبها برا. برا برا. واش كاين حميد؟ ما كان والو ما كان والو. ما كانش القهاوي انتوما. عاودي كسروا لي راسي على جال القهوة. إلا كاع الناس يجيو يشدوا طابلة على جال القهوة واحدة ما فراتش. قلت لكم ما عنديش 900,000. البلاد معمرة بالقهاوي ويديروا قهوة هي كاع. الله عطينا l'adresse. عندي 400,000 دبر الباقي. من بعد نجيب لكم للدار. من بعد بركة ما تسمطوها. من بعد c'est trop tard لازمهم لي درك انا. لازمهم درك. حميد تهلا في سي فضيل راك طولت عليه. حميد كمل معاهم. خلاص انا كملت معاهم. اسمع شفا عليها مليحة. حشمت بينا. نلقى الدراهم ولا نخبطوها ونجو نبهدلوك هنا. شوف نشربوا حتى نوليو كي الحلال ونجو نتمرغوا لك هنا. ça va لا لا شي نجيبهم لك ليك. هاي هاي حميد عطينا نص قهوة اللي نروح. لا خلاص عاود نحيد. السلام عليكم كيفاش كون؟ هيا تفضلوا. هيا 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 ما تقلقوش لو كنت جبت القهوة. بصح اسكت ما تهدرش. لا فمك شوية. هيا قم بهم. صح. حميد. انا مسي فضيل. بصح حطانا مراد. دراهم وانا كي نهض نجري مور الماشينه تاع السوق. الجاية اسمع شوف الفيغوره ديالك. garçon القهاوي ديالنا راهم جايين. حميد جيب لنا زوج sans glace. واحد بالفيشي. ما تقولش الفيشي قول سعيدة. لا انا نحب يقول فيشي. انا ما نوافقكش على خاطر الشعب يلزم ياكل ويشرب جزائري يتكلم جزائري ولو كان الويسكي جزائري يبقى انا نشرب. انايا كي تجيب لي كاس ما تاع الغوبيني وتقول لي مدام هاكي Vichy ça me fait rêver. تجيب لي ربك اللي راني voyager. خذ بخاطرها. حميد جيب لي كاس ما وقول ليه مدام هاكي Vichy. D'accord؟ D'accord madame. انا نديك نكسر لك وجهك انت. حميد واش الخدمة عجبتك هنا؟ هم يعطوك تاكل ولا والو؟ تمسخر من بعد نتفاهموا. Do you have زرامات please؟ دراهم تنجم ولا ما تنجمش؟ ال machine هذه ما تقدرش تستنى. السيد قال لي قبل 8. سي شوف مع المعلم بالك يفونسي لك شوية. ويا حميد خرجوها منه. زينب واش جبتوا الدراهم ولا لا؟ الله والو مازال. اخرجي. واش تفهمني؟ اخرجي. اوه لازم هاد التريكوات نكملهم قبل غدوه الصباح باش يجوا يدوهم عليهم. معليش البوليشه ديالكم راحت. زينب راهي مشغولة. نهضر معاك وراك جاسوس. جاوبيني انا نهضر معاك. روح يا سيدي انا نجيب لك الجاسوس. روح. كي عاد هكذا هي اللي تنوض وتروح تجيب لي الجاسوس. حوست طيب. نكسر الراس تاعك. صح يا سيدي، دوك تروح تجيب لك الكاطو. وسريعا. راهو مور الباب يعطيك العمى، حوس. يعميك. شفي عليها. راهو مور الباب يا خويا العزيز. moi je suis برك هيا روح. انت ما تقوليش تاكلي؟ نكمل هادو ونجي. كيما حبيتي. الحمد لله. بولي بول. صح. Bueno. زيد ما تحبش من الخدمة. شكون اللي قال لها خدمة؟ شكون اللي قال لها خدمة؟ ولو كان ماشي زينب، عندنا télévision couleur، عندنا الصالون، ودارنا كانت شابه هكذا. انا نحبها تاخذ الراي. جيبي الجازوز يعني جيبي الجازوز وما فيهاش هضره. شكون اللي عطاك الدراهم باش تكمل الطوموبيل؟ ما تخافيش رجعهم لك. مصيبة يا اخي. دوك هذا الحس تاع الماشينه يتبع فينا حتى في الماكلة ولا واش؟ تقدروش تحبسوا عندنا شوي؟ زينب حبسي الماشينه وروحي تاكلي. الحمد لله سيدي. أوه. قلت لهم؟ لا لا مازال. واش كاين تاني؟ ها؟ واش حبيتي تقولي؟ حلي التلفزيون روحي وقت les informations درك. يما قولي لهم، قولي لهم. قلت لك حلي التلفزيون ما تفهميش. استنى نقول لك حاجة ومن بعد تشعلوا لك التلفزيون وتشوف الاخبار. non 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 خلي والو. يسمعها قبل بابا ومن بعد نروح نشعل لك التلفزيون وتشوف الاخبار. قلت لك non. زينب راح تجوز ال permis ومن بعد نشوي طوموبيل نتاع الصح. واش كاين؟ غير الخير. شتاهو اللي تجري هذه؟ Que tous ceux qui aiment la danette se lèvent. والله هذيك التيافاقة على الكيفاسي. ما عرف ذاك المسلسل تاع سانتا بارارا يديروه الليلة ولا واش؟ سانتا باربارا ماشي سانتا بارارا، وهذاك فات على 7. قريبة. شوف شوف شوف. ايه حقا قبيل راهم لونساو في ال prochainement هذيك، قالوا باللي راح نديروا ال deuxième partie تاع الفيلم تاع كونغ هذاك. كين كونغ. ايه يخلع الله يحفظه. ايه بعيد الشر يا سيدي، هز المراة هزها قريبه هكذا في يدو. ايه شفت سباع تعال الى ال trucage ولا واش؟ معلوم trucage. سيدي سليمان ياسين من المصايب الكبرى. لا ولا قوة. شوف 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 ميزات مقربات. عندك الفيلم تاع البارح، l'émission تاع Jean Cousteau ذاك. هذيك حصة مليحة. بيا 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 الارض هذيك تقول فيها الكربيلات. شفت حوجي وتطلق القبار نتاعها وال calcaire ذاك في السماء مخيبه. قبض علي هذا ال parabole ذا. ايه شفت. حوجيناه في ما تجيني ناسي ماينا علوم خلق رب العالمين ناسي ميت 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 ميت. شوف المقربة الكبيرة اللي قاعد مستقرب فيها انا. وشنو هي؟ ال publicité ديك. وينها؟ حوجي يوريو الشيكولا، وريو الكوكاي ذاك بالنوقه ذيك وبالسيلوفان وهذاك، يعني خيرات كبيرة. بالخصوص هذاك اللي تقولوا لها ياهور، هذاك الياهورت نتاع الدنون ذاك. دانون ماشي دنون. دنون ايه. وتعرف انا la publicité اللي تعجبني شنو هي؟ هذيك تاع Chambourcy. Oh oui. Chambourcy. Oh oui. Chambourcy. Oh oui. حاجتي وصي حفظتيها. يا واحد يا سيدي يا. شوف ذيك اللي حفظتها. حول ولا قوة مقربة. هبلهم ماشي. عجبها يا اخوتي هذه المصيبة هذه. شوف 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 ذاك الطنبوس، شوف. حاول ذاك الطنبوس ينقز.